لازم نشغل الشموع. امشي. تعرف أخي أنا تعبان شوي. بريتا أنا بدي أتشكرك لأنك هديتيني هالفستان. إيه بس أنا شوفي ما هديتك الفستان. امشي. أصلاً ماني شايفته من قبل سوناكشي. أنا آسفة كتير، صحيح مو أنت يلي هديتيني إياه، مدري وين عقلي، أنا عن جد آسفة بريتا. لا ولا يهمك، ما في داعي تعتذري، أحياناً بخربط الواحد من كتر ما بتجي هدايا. بس هالفستان حلو ما هيك؟ إيه حلو كتير. شو صار لك فجأة؟ ريشاب تعال شوف شو عملت، أنا شغلت ضوء الليل لحالي. شي حلو كتير بيهو، فرجيني لشوف. أوه أعطيني شوي. بس بتعرفي شغلة؟ أنت ما بيصير تلعبي بالألعاب النارية، بس معلش هي ما بتأثر، فيكي تشغليها بس هالمرة، ووقت بدك تشغليها تسألي بابا بالأول، ماشي؟ وإذا ما لقيتي حدا خبريني وأنا بشغلها معك، ماشي؟ أنا ما بخاف من الألعاب النارية. أوه. بس حبيبتي أنا بخاف عليكي كتير لأنك لساتك صغيرة وبخاف تحرقك بالغلط، مشان هيك ما لازم تشغليها. لا أنا ماني صغيرة أبداً. ايه مزبوط، مانك صغيرة، بس حجمك لساته هالقد، يعني لساتك صغيرة صح؟ لا أنا ما عدت بنت صغيرة، صح بابا؟ عمو ريشاب معه حق، لا تعملي هالشغلات لحالك. شفتي وهي بابا قال لك إنه معي حق. لوين؟ لوين؟ عالي. عمتي كريتيكا، بابا وعمو ريشاب عم يقولوا لي إنه لساتني صغيرة، بس أنا ماني صغيرة صح؟ ايه صح، ليش هيك عم تقولوا لها لبيهو؟ ليش عم بتجاكروها انتو اثنين؟ بيهو مانا صغيرة وهي أذكى وحدة بعيلتنا كمان. بابا، عمتي كريتيكا قالت إني مو صغيرة، سمعتها منيح؟ أنا صرت كبيرة هلا وقالت إني ذكية كمان. مزبوط، أنتي ذكية كتير. إيه صح، بيهو هي أذكى بنت. كريتيكا، الأيام الجاية أحلى، بترجاكي تحاولي إنك تنبسطي اليوم. أنا آسفة بريتا، الحق علي بكل شي صار وأنا ما توقعت يكون هيك. أنا اللي فوتت هالشخص على حياتنا وثقت فيه كمان، وبوقتها أصريت ما أتزوج حدا تاني. أنا آسفة، هالشي كان غلطي. لا أنتي ما غلطتي بشي، ولا بقى تقولي هذا الحكي بنوم. أنتي ما كنتي بتعرفيه منيح، وبالعكس أنتي اللي انظلمتي معه، بس ما تخلي هالشي يأثر عليكي. الحق علينا يلي وافقنا. بوقتها كلنا حاولنا نوعيكي، بس أنتي ما كنتي تقتنعي، مع إنه قلنا لك إنه بريدفي ما بيناسبك أبداً. مزبوط؟ ما حدا كان بده إياكي تتزوجيه، سايرناكي. ريشاب، أنا آسفة لأني ما رديت عليكم بوقتها وتزوجته، بترجاك تسامحني على الغلطة. أنا كنت رح أقنعها، بس لو ما هددت إنه رح تموت بكفي لو سمحتوا، ما بقى بدنا نحكي بالماضي أبداً. اليوم عيد ولازم نحتفل، ولازم كل.